يا نهار ابيض، ايه ده اللي واقع على الطريق ده؟ يا سلام، دي شكلها غسالة. طيب كده جبت هدية عيد ميلاد اختي الصغيرة، هاخدها البيت وانضفها والمعها وهتطلع كأنها جديدة. ايه يا بوجة، انت مش نازلة تجيبي هدية من السوق؟ ده ايه اللي جايباه من الزبالة؟ مش قادرة تجيبي حاجة عدلة لاختك؟ يا جدو، حضرتك عارف ان بابا توفى وانا شغلي راح وقناة اليوتيوب بتاعتي مش ماشية. الناس بتتفرج بس لا لايك ولا اشتراك. متزعليش يا بنتي، الناس الطيبين اللي بيتفرجوا دول هيقفوا في ظهرك المرة دي وهيعملوا لايك ويشتركوا في القناة، وانت تعبك مش هيضيع لو القصة لمستك. ما تنساش تعمل لايك وتدعمها.